طب انت زعلان ليه دلوقتي؟ طب انت مش كنت بتقول من الاول يعني ان احنا نبقى حلوين في كاس العالم وان شكل العرب يبقى حلو؟ واحنا قلنا يعني اتعشمنا شويه في المغرب ان احنا الدنيا تمشي معانا بس تمشي معانا لدرجه انها توصل منتخب المغرب لنص النهائي؟ ايه يا عم؟ خلاص ده احنا كنا بنحلم بالنهائي. ايوه احنا زعلانين دلوقتي ان احنا مش في النهائي. يعني اكتر حاجه مضايقه الناس ان هم صدقوا في منتخب المغرب ان هو يوصلهم للنهائي. فشكرا للمغرب، شرفتونا. شرفتونا بقى قبل ما نخش في اي كلام، انتوا شرفتونا وفخر للعرب ولكل واحد عربي. آه، رفعتوا راية العرب اللي كانت دايما عبارة كده واحدة بس بتتقال: اللي جايين نعمل التمثيل المشرف الجميل عشان نروح بعد أول 3 مباريات كاس عالم، ويتقال إن احنا رحنا كاس عالم وبس كده خلاص. المغرب عملت العكس تماما. المغرب انت في ظل الظروف اللي المغرب مرت بيها، لو انت جيت تقيس بيها منتخب فرنسا اللي كسب منتخب المغرب 2-0، شوف كان بيلاعب مين وشوف المغرب كانت بتلاعب مين. المغرب 6 ماتشات موت. شوف الارجنتين اللي وصلت للنهائي وهتلاعب فرنسا. الارجنتين، قول لي كده، الارجنتين كان فين الموت اللي قابلته؟ منتخب المغرب بقى تعالى عدلك. كرواتيا وصيفة البطل، عندك بعدها بلجيكا كان مصنف مركز ثالث، بعدها كندا. يا سيدي قول كندا ما كانت غامضه وعلى قدها، ماشي. بعدها مين؟ بعدها اسبانيا. انت متخيل انها تعدي اسبانيا في دور ربع النهائي وتخش على نص النهائي قدام منتخب البرتغال، وتعجن كل ده وتمشي كل ده؟ كميه لود على اللعيبه دي. اللعيبه دي رجاله، اللعيبه دي فرد رجاله، والجهاز الفني اللعيبه دي كلها. انتوا شرفتونا، انتوا عملتوا افضل اداء، انتم كتبتوا تاريخ صعب جدا حد يعرف يكسره، والتاريخ ده كلنا هنحلم بقى بما بعده، عشان انتم اللي كسرتوا اساسا ان احنا نوصل اساسا انت متخيل يعني ايه فرقه وصلت انها نص نهائي؟ يعني الفرقه دي دلوقتي هتلعب على الثالث والرابع. يعني افضل 4 فرق في العالم فيهم منتخب عربي، منتخب المغرب. وبالنسبه بقى لاحداث المباراه، فمنتخب المغرب يعني طبعا في فروقات بين منتخب المغرب ومنتخب فرنسا. وضحت الارهاق البدني على اللعيبه. طبعا اللعيبه جايه من مباراه تقيله جدا. فرنسا مش جايه بنفس المباريات دي، الكواليتي بتاعت فرنسا اكيد انها اعلى. والفكره ان احنا كنا وحشين شويه، يمكن مثلا التبديلات، يمكن وليد الرجراجي ما قرأش الماتش كويس. مش فاهم ليه 3 ارتكاز وانت فريق كبير. حتى سمعت ابو تريكه قال لك انت ازاي؟ انت خلاص انت بتفرض على اللي قدامك اسلوب لعبك، فان انت تغير اسلوب لعبك دي يعني بونص للمنافس مش ليك خالص. فبتبقى يعني دي حته ما عجبتنيش. بالنسبه لحكيمي، ما كنت حاسس ان حكيمي عنده اكتر. يعني انا كنت مستني من حكيمي في ماتش زي ده مثلا، لا يعني اقوى من كده شويه. ولكن برضو انا مقدر ان كل اللعيبه دي اغلبها يا اما مصاب يا اما ارهاق بدني فظيع من اللي قدموه ومن الماتشات الملاحم. اللعيبه دي لعبت ماتشات فعلا قصص تاريخيه تتحكى. مزراوي كان وحش جدا النهارده على الجنب التاني، وطلع ودخل مكانه حتى عطية الله اللي فرد نفسه بشكل كويس جدا. طبعا سفيان مرابط القلب النابض زي ما بيقولوا، يعني القلب النابض لمنتخب المغرب. اللعيبه كلها بلا استثناء منتخب المغرب قدر يطلع لنا نجوم. النجوم دول مش بس للعرب، والنجوم دول بس مش للعالم كله. انت تشوف انريكي وهو بيتكلم على أناحي، هو مبهور باللي أناحي بيعمله. نفس الكلام بوفال اللي بيقدم بطولة. بص يعني لعيب، لا تعرف ان هو عنده حتة لو اتظبطت بس هيبقى بوفال ده في حتة تانية خالص. مش عارف ايه التغييرة بتاعت بوفال دايما في الدقيقة 75 او الدقيقة 70 بوفال بيطلع، رغم ان انا شايف ان هو جناح عالي قوي جدا، بس يعني هو ناقصه بس اللمسة الأخيرة. واللمسة الأخيرة دي مش بس عند بوفال، بس ده عند معظم لعيبة المغرب. هو بص منتخب المغرب بيلعب على الهجمه اللي هي بص انا هخطفها وهي دي تمام كده الماتش. انا هيجي لي 3 4 هجمات في الماتش انا عايز اخطف منهم واحده. شفنا النهارده من التبديلات حمد الله نصيري طلع ونزل مكانه حمد الله. حمد الله اساسا انا شايف ان هو بعيد تماما عن المستوى الفني والمستوى يعني البدني
مش عارف ده بسبب ايه، بس يعني هي دي فرصة بتيجي في العمر مرة واحدة. يعني حمد الله جاله فرصتين ممكن يعمل منهم حاجة، ما عملش منهم اي حاجة. ده بالنسبة عشان بقول لك ان المغرب كله ماشي على ان احنا هيجي لنا فرصة 2 3 خلص في واحدة منهم وموت للماتش على كده، والدنيا تمشي زي ما انا عايز. وهو ده اللي وليد الرجراجي بيحب ان هو يعمله. فاحنا ما كناش موفقين بشكل او اخر، احنا ما كناش موفقين في المباراة، ومنتخب فرنسا يستحق ان هو يكسب المباراة. ولكن بقى لازم تفرح، لازم. انت زعلان على الماتش، ايوه انا مقدر زعلك، انا مقدر زعلك، بس انت لازم تفرح بان انت عندك كوادر كبيرة، لازم تفرح ان انت عندك لعيبة غيرت التاريخ، غيرت التاريخ للكرة العربية وللمنطقة كلها. بطولة زي بطولة كأس العالم انها تتعمل في دولة عربية، ودولة عربية توصل لنص النهائي، ده شيء عظيم. منتخب المغرب خلاص يا جماعة بقى، ما هنقفل بقى سكة التمثيل المشرف، وسكة بقى ان احنا حلوين، بس طبعا احنا بنلاعب اساطير العالم، واحنا دايما اقلية وهم دايما الطبقة العالية اللي فوق. لا، ما عادش فيه الكلام ده خلاص. اهو المغرب اهو عربي زيك، اشتغل، بنى نفسه، عملوا كل ما يقدروا عليه، وصدقوا ان هم يقدروا يوصلوا لهنا. عليتوا سقف الطموحات، خليتونا نبص للعالم بشكل تاني، خليتونا نبص ان هم مش بعاد عننا، وان مفيش يعني الفروق بيننا مش واسعة زي ما احنا متخيلين. نظرة العلو والدنو اللي احنا شايفين نفسنا فيها دي، دايما حاطين نفسنا ان احنا قليلين وهم دول العاليين جدا. منتخب المغرب كسر دي، واتمنى بقى يبقى عندنا بدايات قوية في اللي جاي بالنسبة لكل منتخباتنا العربية. وبالنسبة لمنتخب المغرب، احنا لسه الامل ما خلصش يا ابطال، احنا لسه عندنا مباراة مع كرواتيا، لسه عندنا مباراة عنيدة مع كرواتيا، فريق كالح، فريق بايخ، عندنا مباراة تقيلة معاه. فاجهزوا وشدوا الهمم وسير سير سير، وديما مغرب، وان شاء الله المغرب تكون ثالث العالم بإذن الله. وهي دي كانت كل الحلقة وكل اللي فيها. اتمنى لو انت بتشوفني دايما فما تنساش ان انت الداعم الوحيد ليا، وشكرا لوجودك معايا، واشوفك على خير في حلقة جديدة. ولو انت لسه جديد فما تنساش تدينا اللايك والسبسكرايب وتصلي على النبي، والسلام عليكم يا صديقي.